صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في ماشين يوتيوب لا بيل اسيت دي زد. اليوم راني معكم باش نديرو ان بلا خبزه محشيه اباز دو بات فيتي والبولي وشامبينيون كيما راكم تشوفوا. لا بات فيتي تعرفوها بوركوا سون بريفي بويسك لا بات هادي لا بات ماجيك الي تري فاسيل ا فير اي تو. واحد يفش روحو دو طون ان طون، ماشي كل يوم دي بات تاع الخميره، دي بات لوفي. فوالا راني نحط لكم لو لين تاع لا ريسيت تاع لا بات فيتي، راني موجدتها وراني دايرتها في الكونجيلاتور. اونتر طون نبداو بلا فارس باش نعمرو الخبزه ديالنا هادية. عندي شويه زيت وشويه زبده هنايا في الطنجره ديالي. عندي حبه بصل كبيره راني مقطعتها بلوتو موين، راني مقطعتها هكذا صغيره. زوج سنينات توم. عندي لو بلون دو بولي ولا حبيتو دو لا دند، اسكالوب دو دند تقطعوهم هكذا صغار. عندي زيتون خضر، عندي شامبينيون، تقدروا تزيدوا فلفل مقطع تانيت صغير صادون دو غو تانيت. عندي دو لا موتارد، عندي شويه كريم فريش بور لي زيبيس. راني دايره هنا فلفل الكحل، كورياندر ونوا دو مسكاد. ندوز لا بريباراسيون. بسم الله. اون بروميير ليو ندوب الزبده ديالي والزيت، نقلي البصل وشامبينيون مع الاول كامل. فوالا هاو تقلى البصل والشامبينيون ديالي. نكمل نزيد نحط توم. فوالا نزيد لو بولي ديالي اللي قادلي، مع الزيتون هذاك اللي كنت غسلته وقطعته. فوالا نخلط كلش. فوالا ونجي ندوزن لو بولي ديالي. فوالا ندير شويه ملح، وشنو ما نكثروش الملح باسكو ديجا كاين الزيتون، وحنزيد لا موطارد من بعد. دونك شويه ملح، شويه فلفل الكحل. فوالا قلت شويه كورياندر مولو، قزبر شويه مرحي. فوالا شويه تاع الصبر. عندي نوا دو مسكاد جوج الطيب، ونقدر نزيد شويه كركم باش تجيني لا كولور تاع البولي شابه. نخلط كلش لي زيتيس مع البولي، ومن بعد نكملو واش قادلنا كوم انغريديون. فوالا هنا نجي ندير اون دومي كوليير اسوب، نص مغرفه كبيره تاع لا موطارد، ليكيفالون تاع زوج مغارف كبار تاع لا كريم. نخلط كلش باش ما يذوب. 1 مينوت 2 مينوت ونطفي النار، وبراتيكمون لا فاص ديالي هنا راهي واجده. فوالا هاي لا فاص ديالي راهي طابت. نخليها تبرد شويه باش نبدا ندير لو فاصوناج تاع الخبزه ديالي. وهاي لا بات ديالي راني جبتها من الكونجيلاتور. دوك نبدا نحل، ندير لا فارين في لو بلان دو طرافاي ديالي، ونحل لي دو بات اون ميم طون، وحده قدام الاخرى، ونبداو نعمروهم بلا فاص اللي وجدناها. فوالا راني حليت لي بات ديالي وحده. وشنو نحلها كبيره على الدوزيام باسكو التحتانيه تكون كبيره باش نطلعها في لي كوتي، وهاديه نحطها من الفوق. نجي نحكم، عندي ان بلا درت له شويه لا فارين، نجي نحكم لا بات الكبيره ديالي. فوالا ونجي نحطها في لو مول ا تارت ديالي. فوالا et je fais en sorte que les côtés يجوني هكذايا خارجين. ونجي نلصق لاباط ديالي في لي بور. فوالا هكذا. فوالا ومن بعد نقطع لا بارتي الزايده. فوالا ها هي
نجي نقطع بالغولو. جو بونس با تتقطع، نسي نقطعها بالغولو سينو افيك ان كوتو. فوالا نقطع لاباط ديالي، وهاد لي شوت نعاود نطمهم ونقارديهم باش نعاود نخدم فيهم une autre fois. Voilà. نحكم الكوية ونجي ندير لافاس تاعي اللي كنا طيبناها كيف كيف. فوالا كيما راكم تشوفوا نسيي نديرها كامل un peu partout، نمشيها. فوالا تقدروا ديروها avec une pâte levée، une pâte normale، لا بات ماجيك هذيك ديالي تاني لا بات ماجيك درتها ديجا بلا بات ماجيك جيتها بنينه، مي قلت بور شانجي ان بو نخدمو شويه بلا بات فايتي بويسك الي با زعما سي با ما حاش شدنا الوقت بزاف، ولا اون لا بريبار رابيدمون بلا لي طور، والريزولتا ديالها راكم شفتوا خدمنا بها يجي هايل. نجي نحكم لو فروماج، ندير لو فروماج من الفوق نغطيها كامل بالفروماج. فوالا انا جي شوازي هاد لو فروماج تاع ساندويتش تاع لي زامبورغر، مي تقدروا ديروا ان اوتر فروماج اللي حبيتو. ونجي نغطي كامل لاباط ديالي بالفروماج قبل ما نزيد لا دوزيام بات اللي راهي لهنا. فوالا هاني كملت الفروماج ديالي، نزيد نجيب لا دوزيام بارتي. بون قبل ما نزيد لا دوزيام بارتي هنايا باش نغلقها عندي ان نوف خلطته، نجي نجوز على لي بور هنايا كامل بليزو باش نغلق لاباط ديالي. عندي حبه ولاد الدجاج هنا ضربتها، نجوز بالبانسو كامل في لي بور باش تلصق لي لاباط كي نغلقها. فوالا ونجي نجيب لا دوزيام بات اللي كنت حليتها نحطها فوق لا بروميير. فوالا ونجي نغلق عليها بالعقل، نقطع صاير داير على حساب لو مول ديالي. نجي نغلق لاباط ديالي هنايا. فوالا في لابارتي اللي فيها لي زو باش تشد روحها. فوالا ونجي جو ديكور ما بات من الفوق. فوالا جو باديجون والحبه ولاد الدجاج هذيك ديالي. هكذا تحبوا تقطعوا هادوك ولا تحبوا تقطعوها ابري كي طيب. فوالا جو باديجون بيان. ونجي
je râpe شويه فروماج. هنا عندي الموزاريلا ونجي نشبعها شويه ساندويتش. فوالا فوالا هاي بداية، وندخلها في الفوغ طيب à 200 jusqu'à 220 degrés. Ça prendra entre 20 et maximum une demi-heure. Voilà. هذه هي ندخلها ونعاودو نتلاقاو من بعد كي طيب. فوالا لا تورت ديالي، لا تورت او بولي ديالي وشامبينيون راهي واجده. فوالا je l'ai dressé هنايا avec une salade كيما راكم تشوفوا جاتني هايله بنينه بزاف، ان شاء الله تعجبكم. هنا je l'ai présenté avec une salade في الصيف avec une salade ولا في الشتاء avec une bonne soupe تاني تجي بزاف بنينه. فوالا فوالو سيتي لا روسيت تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تسيوها. يا une autre recette ان شاء الله.